على محمد وآل محمد. هسه بالفاتحة لاقانا سعد عبد الامير الخيقاني، الله يرحم ابيك بهاي ليلة الجمعة. البارحة اخوه انطاني ماسحات وماخذ مني فلوس، الله يرحم ابيهم، انطاني 25. احسب ولد من ال بغياض هم بالفاتحة انطاني مالت ال بغياض 25. ولد نهاية رقمه 54 انطاني 100. ولد نهاية رقمه 65 انطاني 50. ولد نهاية رقمه 919 انطاني 100. ولد نهاية رقمه 446 انطاني 150. ولد نهاية رقمه 46 انطاني 100 بثواب العلوية رباب، ألف رحمة لروحه. وإن شاء الله من نأسس الكهربائيات مالت البيت هم نذكرها، لأن هو قلدني للتأسيس مال الكهربائيات هاي البيت اللي أسامة، الله يرحمه العلوية رباب 100. إيه. وولده 15,000 نهاية رقمه 392 565. احسب دين خيم فلاح، رحم الله والديكم والله يستر عليكم بجاه القاسم.